والشاعر الجميل السيد طه. انا اللي بدير الندوه يا استاذ سيد، مش انت. عليك واحد. كلنا بنحب الشعر، يقول انا والشعر والكون. وحق رب اللي خلق الكون كلام، بكاف ونون من العدم الكون دقام. والكون بيوت والشعر بيت، والاصل واحد في المعاني والانسجام. الشعر ايه غير وزن محكوم النظام؟ والكون بيوت رقفك مساوي مدته بالخردلة وكسر الجرام. وانا ابن ادم اللي ربي ألهمه سر الكلام. الكلمة ناري وجنتي من المبتدى حتى الختام. الحب من دم اتخلق، والريشة عقل اللي اتبلى من الخناق ويا الورق. والصفحة عمر اللي انقضى في يوم سكون ويوم قلق. وروحي طلسم شفرته في ايد بريها اللي خلق. مليون سؤال يرموك في تيه او في الجحيم راح تتحرق. كان يجرى ايه لو ان ادم اكلته وقفت فزوره او فهق، او ان حواء سومته. كان يجرى ايه لو ان ادم اكلته وقفت فزوره او فهق، او ان حواء سومته على اكلها بلحظه شبق، او ان نوح المكتواه ونهايته كانت في الغرق، والارض بلعت مركبه لما الطوفان فاض واندلق. الطوفان ايه؟ فاض واندلق. لما الطوفان فاض واندلق كان ايه يكون معنى الوجود، معنى النجوم، معنى الشروق، معنى الشفق، لو ان ادم كان فهق، او ان نوح في الموج غرق. يا شعر عيب زقتني ليه عالضماضه والنزق، وبدل ما نشعر في الجمال الآني فاتح للسؤال سكة ونفق. الكون يكون، الكون يزول، انت الحصان وانت الرهان وانت السبب. شكراً.